دي تاني انبوبه يحصل فيها الكلام ده. يعني الانبوبه النهارده احنا بنجيبها ب 225 جنيه او ب 200 جنيه. يعني انا جايب دي ب 225. بصوا بقى، انا مستغرب ايه اللي بينزل ده من الانبوبه؟ ايه الماده دي؟ ايه ده؟ يعني ايه ده غاز ده ولا ايه؟ طبعا دي تاني انبوبه يحصل فيها معايا كده، والانبوبه ما بتقعدش. انبوبه ما بتقعدش، نيجي نولع الانبوبه نلاقيها تفصل. يعني ايه؟ يعني بصوا قد ايه نازل. ايه ده بقى؟ انا مش فاهم ده ايه. ما انا مش فاهم ده ايه. يعني الانبوبه بتولع وكل حاجه، لكن تفضل تنقط الماده دي. ايه الماده دي؟ انا مش فاهم. هل دي مغشوشه ولا فيها ايه؟ انا مش فاهم. يعني انا دي مش، بصراحه ده مش مجالي، وانا مش عايز افتي بقى اقول مثلا، اقول ايه، اقول مثلا ده غش ولا انا ما اعرفش ايه ده اساسا. هل دي مغشوشه ولا هي كده؟ بصوا كده من جوه، شايفين ايه الزيت ده؟ زيت ده ولا ايه؟ ولا ميه ولا ايه؟ متعبيه الانبوبه عشان تدي تقل وخلاص. يعني الانبوبه عشان تدي تقل فيها البتاعه دي، ولا انا مش فاهم ده ايه بقى؟ ده ايه؟ انا مش فاهم بصراحه. فيا ريت الناس اللي فاهمه في القصه دي تفتنا كده، بس تكون فتوى ايه يعني، ايه بفهم يعني، فاهمني؟ لان انا مش فاهم ايه ده بالظبط.